اخيرا البنت اللي عراوها في طنجه خرجات وردت على كاع ديك الناس اللي هضروا عليها وقالوا بانه خرجوا فيها وغزاو فيها. نسمعوا لواحد المقطع من التعليق الصوتي ونرجعوا نتكلموا، وعاد نسمعوا المقطع كامل. واللي كيقول سكرانه واللي كيقول عايره، المهم كل واحد وشنو كيقول. انا راه كنت لابسه كسوه تحت الركابي، يعني راه ماشي قصيرة كيف ما كتفهم في الفيديو. انا كنت لابسه كسوه تحت الركبة هيدا كيف ما كيلبسوا الناس عادي. سمعتوا البنت محطمه نفسيا، ماشي غير بسبب الواقعة وانما بسبب حتى ديك الناس اللي جالسين كيهضروا في التعاليق ويقولوا ليها راه كانت عريانه، راه خرجوا فيها، راه داروا لها، راه فعلوا لها. راه بصح انا ملي كنت كنقرا ديك التعاليق، لان فاش الفيديو اللي درت راه تقريبا وصل للمليون، فاش كنت كنقرا ديك التعاليق تقريبا شي 4000 تعليق، واحد النسبة كبيرة منهم جالسين كيقول لك راه خرجوا فيها خرجوا فيها. ما عرفتش باي حق كتعطيو لراسكم انكم تهضروا بديك الطريقة. وكي كانت اختك ولا بنتك ما تقوليش لا راه اختي وبنتي ما غتخرجش لابسه ديك اللباس. حنا ما كنهضروش دابا على اللباس، كنهضروا على الواقعة اللي وقعت. وكي كانت وقعت لها هكاك ومؤهله اي وحده يوقع لها داك الشيء. راه ماشي غير اللي كتلبس الميني ولا اللي كتلبس مينيتو هو اللي كيوقع لها داك الشيء. شحال هذيك المرة ما سمعناش مراة في عمرها 82 عام ودخل الدري اغتصبها، ما سمعناش على الحماره حاشاكم اللي في سيدي قاسم واغتصبوها 11 واحد. راه كنسمعوا على شي حوايج راه ما عندهمش علاقة بالميني ولا ماشي بالميني. فما تجيوش دابا وتقولوا لي لانها لابسه الميني راه داروا لها داك الشيء. راه كدير كوارث في المجتمع، راه ما عندهاش علاقة بالميني، عندها علاقة بالتربية، عندها علاقة بالكبت، عندها علاقة بظواهر اجتماعية اخرى، ما عندهاش علاقة باللباس. طبعا انا ما كنقولكش بانه سميتو، هضرنا على داكشي ديال اللباس ديك النهار، قلنا اللي ما كيعجبوش اللباس راه ماشي غادي يمشي يتحرش ويدير داكشي اللي داروا هذوك. اللي ما كيعجبوش اللباس تقدر تمشي تهضر معاها، اختي الله يخليك سميتو، ما بغيتيش تهضر معاها هضر مع الدولة سيدي، نوض ضغط على البرلماني ديالك ولا على البرلمانيين يشرعوا واحد القانون يقول لك اسيدي اللباس الفاضح مثلا اللي كتعتبروه فاضح، اللباس الفاضح في الشارع العام يتحيد، ولكن ماشي دار لها هكاك بديك الطريقة. ما خصناش نطبعوا مع هذيك الجرائم. شوفوا البنت اليوم شني كتعاني منه، سمعوا ال audio وشوفوا شني كتعاني منه. تشاو. ماشي غير انا بوحدي اللي كنلبس هذاك اللباس، اي واحد كيلبسو راه كنشوفو في التلفازه، عبر مواقع التواصل، في الزنقة عادي كلشي كيلبس كسوه. ولا جيتو تلاحظوا راه نصكم ستر ما ريال ما والو، الكسوة كانت هابطة حتى لحد الركبة. انايا راه لداخل داروا بيا بزاف ديال الدراري بغاو يكريسيوني، بقيت شابره في ال sac ديالي. منين شافوني شديت في ال sac وما عندهمش كيفاش يديروا باش يشفروني، حيت الفيديو راه ما مشبرش كامل، حيت شبر حتى تميت خارجه كنجري باش على الاقل الناس، على الاقل غير الناس بعدا يشوفوا هذاك المنظر، شي واحد يعتقني، حتى شي واحد ما عتقني. مش شاف الزنقة، الا شافوه غير كيدابزوا مع المشاش مع بعضياتهم كيفرقوا بعضياتهم. انايا حتى شي واحد اللي كيشل. المهم ملي تميت خارجه كنجري وهما يعليو لي الكسوة باش نتلاها انا مع الكسوة باش نبقى نهبط فيها. وراكم شفتوا في الفيديو انا كنهبط في الكسوة، هما كانوا كيطلعوها لي، ماشي انا خارجه ب string، انا لابسه كسوه حد الركبة، ما كانش كيف ما كتبان لكم نتوما قصيرة. المهم ملي تميت خارجه انا لاحظتوا في الفيديو انا راني كنعيا وننزل في الكسوة، هما كل واحد كيتمطني، كل واحد كيشبر فيا، عييت بوحدي ما كاين حتى شي واحد ما عتقني، حتى شي واحد. وشفتوا بعينيكم الفيديو الناس شحال كانوا بزاف، كانوا ماشي زعما واحد ولا جوج، يعني الناس راه بزاف، حتى واحد ما عتقني. وانايا ملي تميت خارجه كنجري وما تزادوا تبعوني، وكيف ما شفتوا في الفيديو كينطروا ليا ال sac. الا لاحظتوا راه تلقاو الدري كينطر ليا في ال sac وانا شبرتو عندي مزيان، حيت هما كان الهدف ديالهم في الاول وما يجريسيو وما يديو ليا ال sac، حيت اصلا. هادوك دايما كيكونوا تماك، دايما كيتعداو، دايما تماك كيديروا لي ديك العائلات، ماشي زعما انايا بوحدي ولا العائلات كاملين كاملين. وهذاك واللي يقول حقا هي ما كانتش لابسه، انا راه ماشي داك هو لباسي ديال دايما، انا راه كل مرة شنو كنلبس، راه باش مرة كتلقيني لابسه الجلابه ديالي وعامله حتى انايا. بالحق راه كيتعداو على اي وحده، اي وحده كيتعداو عليها، راه ماشي انا بوحدي، ماشي حيت لابسه داك اللباس تعداو عليا، لا، هادوك كانوا باغيين يشفروني، ملي ما لقاوش كيفاش يديروا شافوني متحكمه في الصاك ديالي، جلسوا كيتحرشوا وكيعريو ليا حوايجي قدام كلشي والناس كيشوفوا، وحتى شي واحد ما دار حتى شي. هي هذيك وهذيك سميتها المراوات اللي كانوا تماك، دوك العيالات اللي كانوا تماك راه هما والديهم ديال هذوك الدراري اللي كانوا كيعروا فيا، والديهم كانوا حاضرين، وهذوك العيالات اللي بانوا في كيهضروا على ولادهم وكيقول لك انا ولدي مسكين ولا كذا، راه بانوا في الفيديو عيالات، الا لاحظتوا مزيان غتلقاو العيالات كاينين في الفيديو، هما هادوك كانت هي حاضره وكتشوف ولادها اش كيديروا، وكتشوف هذيك بنتها الصغيرة اش كدير، حيت هادوك راه بناتهم وولادهم كيكونوا تما كيطلبوا، ما عطيتيهمش فلوس كيجلسوا كيجريسيوك ولا يديروا لك شي حاجة، وهما كانوا هازين معاهم، راكم كتعرفوا الدراري اللي كيكونوا ديال في الزنقة كيبقاو هذيك كيكونوا ضروري هازين معاهم الزيزوارات، هازين معاهم مواس. وغير الحمد لله اللي جا ال videur، راه كان ال videur ماشي زعما شي واحد، راه ال videur سمح في الخدمة ديالو هو اللي طلع وعتقني.